بين المدينة والبلاد. المدينة سيدي القتيله عندهم كيف الماء، ضرب طيح، دغيا دغيا تتسمع فلان قتل فلان وفلان ذبح فلان. هاني انا واحد النهار كنت في المدينة جالس في القهوة، الا سمعت واحد قال لصاحبو، قال له شتي داك خينا ديال البارح اللي قلع عليا العفة؟ قال له صاحبو إيه عرفتو مالو؟ قال له راني ذبحت الخلا هو وداك اللي كان معاه. قال له صاحبو الرجله، قلت امي انتي مال هادو مال هو تيهضروا على الذبيحة ديال بنادم بحال كيهضر على ذبيحة العيد. يا انا نهار قتلوا لي كليبه القهويه نوضت قرباله وهل البلاد تنكروا الفعل الاجرامي في حق كليبتي ودرنا عزا. إش عليكم على المدينة. في المدينة سيدي تتلقى بنادم شارب كديح ديال الماحيه هي اللي ايوا منوض الهيلاله والعياط. وهاني انا في واحد النهار كنت جالس هكا في المدينة، يا وداز حدايا واحد الشكايري وبقى تيحشي فيا الهضرة ملي بقيت تنشوف فيه. يا قال لي وبنادم يبقى يحنزز فيا غادي نخسر معاه. يا جا عندي وقال لي شتي انا شربت 16 القرعة ديال الماحيه. قلت له دخلنا عليك بالله. قال لي وعندك عشيري انا شربت 16 القرعة ديال الماحيه. قلت له واش سمعت؟ سمع نقول لك كتسمع بالريصاني ولا صحراوه؟ قال لي قلت له واش شتي حنا في الريصاني السكيري العيان عندنا تيشرب جوج باستيات ديال الشراب وشلا انواع اخرى من الشربه، ويهبط للسوق يضرب الكربة وما تقولش سكران كاع وما يتحداش. سي الله يعفو عليك 16 القرعة ديال الماحيه راه حسين عندنا في البلاد تيديرها غير dessert. تي اسيادنا المدينة حكاره، الا كنتي دريويش هز كلمة وبنادم تيتسرق ويتقطع قدامهم وحد ما يتحرك والو. حنا في الريصاني يقول شفار وبالك في حالك ويحس العوان والشفار الا نقبض في السوق، اللي يشير فيه بكيلو ولا جوج، اللي بونيه اللي يركلو والله واخا يكون هاز معاه كلاش يصوتو فيه. واحد النهار سيدي كنت حدا الرحبه ديال الشياه في السوق، ايوا وجاب الله قبضو على السوق واحد الشفار براني تيسرق، ايوا بقاو عليه بالعصا والدك. وجا واحد الراجل شيباني على حمار ورقاهم.